بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة وسلامة بإذن الله. في فيديو النهاردة إن شاء الله هننفذ مع بعض بندانة كروشيه للصيف، شكلها حلو جدا ومميزة. البندانة سهلة جدا وبسيطة. بنشتغل المثلث عادي بغرزة الجراني، وبعد كده بنشتغل وردات بالطريقة اللي انت شايفاها دي، بتدي شكل جميل. انا هنا اشتغلت الوردات كلها بلون واحد، انت ممكن تغيري في الالوان، تشتغلي كل وردة بلون، فبكده هتستغلي بواقي الخيط اللي عندك وبيدي كمان شكل حلو ومختلف. انت هنا ممكن تشتغليها بندانة وممكن تكبري لاي مقاس انت عايزاه، تعمليه شال كبير، ممكن في اخر الشال تشتغلي كله بلون واحد، حتى الوردات والسطر اللي قبلها هيدي برضه شكل جميل ومختلف. انا هنا اشتغلت بخيوط قطن فتلتها متوسطة السمك، وانت ممكن تشتغلي باي خيوط قطن، وهنا ما بياخدش خيط كتير خالص، بياخد اقل من 40 جرام من الخيط. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ البندان. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. بتدخلي جوه اول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تدخلي الابرة جوه السلسلة وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الابرة. السطر الاول بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم عمود. بعدهم بتشتغلي سلسلة، فكده في اول السطر يعتبر اشتغلنا عمود بلفة وبعده سلسلة. هتدخلي كده جوه الحلقة وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة، تشتغلي 3 أعمدة بلفة، 1 2 3، سلسلتين، 1 2 و3 أعمدة بلفة، 1 2 3. يبقى احنا كده ارتفعنا 4 سلاسل، 3 عمود وسلسلة فرق ما بين العمود والثلاث أعمدة، وبعد كده اشتغلنا 3 أعمدة، سلسلتين، 3 أعمدة. آخر السطر بتشتغلي سلسلة وتدخلي تاني تشتغلي عمود بلفة. ده كده شكل السطر الأول. السطر التاني بدايته بترتفعي 4 سلاسل باعتبارهم عمود سلسلة، 1 2 3 4، وبتلفي الشغل، تدخلي جوه السلسلة تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. يبقى احنا كده يعتبر اشتغلنا عمود سلسلة و3 أعمدة جوه السلسلة، سلسلة، وهنا جوه السلسلتين دي الزاوية عندنا هتبقى عبارة عن 3 أعمدة، سلسلتين، 3 أعمدة، فبتدخلي كده تحت السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة وسلسلتين و3 أعمدة في نفس المكان. تمام. هتشتغلي بعد كده سلسلة وتدخلي كده، احنا هي دي يعتبر سلسلة، هتنزلي تحتها كده وتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وتقفلي السطر بسلسلة وعمود تحت السلسلة. تمام. احنا هنا كده السطر الاول عندنا عبارة عن عمود سلسلة، وبعد كده بيمشي بقى بنفس الطريقة اللي هيمشي بيها، اللي هي 3 أعمدة سلسلة، ولما بنوصل للزاوية بنشتغل الزاوية، واخر السطر دايما هيبقى عندك سلسلة عمود. تمام. السطر الثالث بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3 باعتبارهم عمود، وبعد كده بتشتغلي السلسلة وتلفي الشغل بالطريقة دي وتدخلي جوه السلسلة كده تشتغلي 3 أعمدة. من هنا بقى ال3 أعمدة بيزيدوا. تمام. ان احنا بنشتغل جوه السلسلة، بعد كده بتشتغلي سلسلة، وهنا في سلسلة هندخل كده تحتها ونشتغل 3 أعمدة، 1 2 3، وسلسلة، وصلنا للزاوية، هنشتغل جوه السلسلتين الزاوية اللي هي صادفة من 3 أعمدة، سلسلتين، 3 أعمدة، ودي ثابتة معانا بتبقى في نص الشيل، 3 أعمدة وسلسلتين و3 أعمدة. تمام
انت شايفة كده الصدفات فوق بعض. تمام، يبقى اللي ثابت معاكي ان الصدفات فوق بعض كده، دي الزاوية بتاعت المثلث او بتاعت الشال او البندانة. تمام، وثابت معاكي في اول السطر بتشتغلي 4 سلاسل وهم عبارة عن عمود بلفة وسلسلة. وبعد كده بقى بتشتغلي 3 أعمدة سلسلة، دول اللي بيتكرروا معاكي، وكل ما بتشتغلي سطر بيزيد معاكي واحدة في كل جنب. تحت كانت واحدة، بعد كده بقوا 2. هتكرر تشتغلي بعد ما اشتغلتي 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة، بتشتغلي سلسلة وتدخلي جوه السلسلة تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3 سلسلة. وكده وصلنا لآخر السطر. ندخل كده يعتبر كده جوه السلسلة. تمام، احنا كده آخر السطر عندنا سلسلة عمود. ندخل جوه السلسلة نشتغل 3 أعمدة. 1 2 3 وسلسلة وعمود. يبقى آخر السطر ثابت معانا ان احنا بندخل كده تحت السلسلة نشتغل 3 أعمدة سلسلة عمود، وأوله بنشتغل ارتفاع 3 سلاسل وبعدين سلسلة، وبندخل جوه الفراغ الأول اللي هو السلسلة تعتبر برضو تشتغلي 3 أعمدة. وهو ده اللي بيتكرر معاكي زي ما انت شايفة كده ادينا شكل المثلث. أنا هشتغل معاكي السطر مرة كمان وانت بتكرري بنفس الطريقة. بداية السطر دايما بتبقى 4 سلاسل، 3 سلاسل عمود بلفة وسلسلة الفرق ما بين العمود والأعمدة. تلف الشغل بالشكل ده. تمام، تدخلي كده جوه السلسلة تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3 وسلسلة. هيقابلك كده السلسلة تدخلي جواها تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3 يعني الغرزة 3 أعمدة سلسلة. بتشتغلي السلسلة تروحي على السلسلة اللي بعدها تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3 وسلسلة. تمام، زي ما انت شايفة كده بقى 1 2 3 بيزيدوا واحدة من كل جنب في كل سطر من ال3 أعمدة سلسلة. وصلنا للزاوية. الزاوية ثابتة معانا عبارة عن 3 أعمدة وسلسلتين 3 أعمدة. 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة. بعدها بتشتغلي سلسلة. تمام، زي ما انت شايفة الصدفات فوق بعض. بعد ما بتشتغلي السلسلة احنا عندنا الجنب ده بيتكرر هو يعني هيبقى عندك برضو 3 من ال3 أعمدة. فبتدخلي كده جوه السلسلة تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3 وسلسلة. جوه السلسلة اللي بعدها 3 أعمدة. 1 2 3 وسلسلة. أهم حاجة بقى جوه السلسلة دي اللي هو ما بين السلسلة ما بين ال3 أعمدة والعمود تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3 وسلسلة عمود. يبقى آخر السطر دايما عندك بعد ال3 أعمدة في سلسلة عمود زي ما انت شايفة كده الشكل معانا. تمام، هتفضلي تكرري في السطر ده هو وكل ما بتشتغلي سطر زيادة بتزيد معاكي واحدة من ال3 أعمدة سلسلة من كل جنب. هتكرري كده لحد ما توصلي لطول البندانة اللي انت عايزاه، او لو عايزة بقى تكملي لحد ما يبقى شال بتكملي لحد ما يبقى شال. انا هشتغل لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه وهاجي اكمل. بعد ما كررتي في السطر اللي اشتغلناه مع بعض ووصلتي لطول البندانة اللي انت عايزاه، دلوقتي هنشتغل الرباط. قبل ما هنشتغل الرباط احنا هنا عشان لما نيجي نشتغل الكنور اللي هنشتغله ده اللي عبارة عن وردات يطلع معاكي مظبوط، لازم تعدي الفراغات من اول سلسلة اللي هي هنا عندنا في الاخر في سلسلة هي عمود سلسلة. تعدي كده الفراغات دي لحد ما توصلي للفراغ بتاع الزاوية اللي هو عبارة عن سلسلتين. يكون العدد عندك من مضاعفات العدد 3 ناقص 1. أنا عندي هنا طلع العدد 23. عندنا مضاعفات العدد 3 اللي هو هيبقى 24 ناقص 1 اللي هو يبقى 23. تمام، هتعدي بقى الفراغات دي 1 2 3 4 وهكذا وتقسمي ويكون الناتج عدد من مضاعفات العدد 3 ناقص 1 عشان لما نيجي نشتغل تيجي بقى في الجزء ده كده. تمام، تلاقي طلعت لك الوردة عند الزاوية. بعد ما تتأكدتي ان عدد الفراغات دي عدد من مضاعفات العدد 3 ناقص 1 هنشتغل الرباط. تمام، هتشتغلي عدد من السلاسل لحد ما توصلي لطول الرباط اللي انت عايزاه.
يعني عايزة 20 سنتي، عايزة 30 سنتي، زي ما انت عايزة. تشتغلي كده عدد من السلاسل لحد ما توصلي لطول الرباط اللي انت عايزاه. انا كده اشتغلت عدد من السلاسل بطول الرباط اللي انا عايزاه. تمام. بعد ما اشتغلت عدد السلاسل وليكن 50 سلسلة، 55، 60، زي ما انت عايزة، المهم توصلي لطول الرباط اللي انت عايزاه. هتاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي سلسلة، وعلى السلسلة اللي بعدها بتشتغلي نص عمود. تاخدي لفة على الإبرة والسلسلة اللي بعدها تشتغلي نص عمود، يعني بتاخدي 3 لفات مع بعض كده، وبتكرري كده على كل سلسلة بتشتغلي نص عمود. هتشتغلي على كل سلسلة نص عمود لحد ما توصلي لحد آخر سلسلة. تمام. هتكمليهم كده لحد آخر سلسلة ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي الجزء ده كله عبارة عن غرز نص عمود، هتدخلي جوه السلسلة تشتغلي منزلقة. بعد كده بتاخدي لفة على الإبرة وبتسحبي الخيط وبتقصي. ده كده الرباط عندك. تمام. بعد ما قصيتي الخيط بتنزلي كده بإبرة التقفيل تحت الأعمدة وتقفليه كويس. بعد ما اشتغلتي الرباط الأول بتشتغلي نفسه هو بعدد السلاسل بتاعته في الجنب التاني. تمام. فبتعملي عقدة البداية وبتدخلي كده على رابع سلسلة، على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود، وتشتغلي بقى عدد من السلاسل نفس العدد. يعني لو اشتغلتي 50 سلسلة هتشتغلي 50، اشتغلتي 60 هتشتغلي 60، وبتكرري بقى بنفس الطريقة. بتشتغلي غرز النص عمود، ولما بتوصلي للآخر بتدخلي كده وتقفلي بمنزلقة وتقصي الخيط زي ما عملنا في الجنب الأول. هتكرري كده ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلت الرباط التاني ده كده بقى الشكل عندنا. دلوقتي هنشتغل احنا كده هنشتغل سطرين، ده اول سطر منهم. يفضل هنا ان انت تشتغلي باللون الاخضر او اي لون من مشتقاته، او ممكن باللون البني عشان لما تيجي تشتغلي الوردة تبان معاكي. هتعملي عقدة البداية وبتدخليها جوه اول فراغ. تمام. احنا هنا هنشتغل عند السطر لما كنا بنشتغل 3 أعمدة سلسلة. تمام. هنشتغل جوه السلسلة. فهتدخلي كده في الفراغ الأول اللي هو كان عبارة عن ارتفاع 4 سلاسل، وتسحبي الخيط وتقفلي عليه، وبعد كده بتشتغلي غرزة حشو. فاحنا كده اشتغلنا غرزة حشو جوه ايه أول فراغ عندنا. بعد كده بتشتغلي سلسلة وبتدخلي جوه الفراغ اللي بعده اللي هو السلسلة، تشتغلي عمود، سلسلة، عمود تاني، سلسلة، العمود كده ده تالت سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، والعمود السادس. كده اشتغلنا 6 من العمود، 1 2 3 4 5 6 ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. احنا هنشتغل بعد كده جوه السلسلة دي. هتشتغلي بعد كده سلسلة، تروحي على الفراغ اللي بعده تشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي سلسلتين، 1 2، وبتشتغلي غرزة بيكو من 5 سلاسل. فبتشتغلي 1 2 3 4 5 سلاسل، وبتدخلي على أول سلسلة من الخمسة، يعني بتبقي سايبة قبلها سلسلتين، تقفلي بمنزلقة. كده اشتغلنا غرزة بيكو. بعدها سلسلتين، 1 2، تروحي على الفراغ اللي بعده تشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي سلسلة. التكرار عندك هيبدأ من أول ما هشتغل معاكي دلوقتي. احنا كده هنكرر الجزء اللي اشتغلناه. هتدخلي جوه أول فراغ يقابلك تشتغلي 6 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، عمود سلسلة، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6. كده اشتغلنا جوه الفراغ اللي هو السلسلة، اشتغلنا 6 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بعد العمود السادس بتشتغلي سلسلة وتدخلي على الفراغ اللي بعده تشتغلي غرزة حشو، وبعدها بتشتغلي سلسلتين وبعدهم غرزة بيكو، يعني بتشتغلي 7 سلاسل كده، 3 4 5 6 7، وتسيبي سلسلتين وتدخلي جوه تالت سلسلة تقفلي بمنزلقة. كده اشتغلنا غرزة بيكو. بعدها سلسلتين وتدخلي جوه الفراغ اللي بعده تشتغلي غرزة حشو،
زي ما انت شايفة ده كده الشكل عندك. وبعد غرزة الحشو بتشتغلي سلسلة وبتكرري، تدخلي تشتغلي 6 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. يعني هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر الجزء ده. تمام، هتكرري كده لحد هنا ونرجع نكمل. بعد ما كررتي كده واشتغلتي ووصلتي لحد الزاوية، هنا بقى احنا لما هنوصل للزاوية هيبقى جواها ال6 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. فبتشتغلي بعد غرزة الحشو سلسلة وتدخلي تشتغلي 6 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، وبتكرري بقى في الجنب التاني بنفس الطريقة. تمام، هتكرري كده لحد الآخر ونرجع نكمل. ده كده الشكل عندك بعد ما اشتغلنا السطر كله بنفس الطريقة. تمام، زي ما انت شايفة كده احنا عندنا الزاوية هيبقى فيها الوردة، وهيبقى عندنا برضو في الآخر زي ما انت شايفة وفي الأول. تمام، يعني مظبوط معايا. كده وصلنا لآخر فراغ عندنا واشتغلنا فيه غرزة حشو. دلوقتي هنلف حوالين الرباط اللي احنا اشتغلناه ده، هنلف عليه بغرز الحشو. وهتدخلي كده فوق أول غرزة نص عمود وتشتغلي غرزة حشو، وده اختياري ليكي. لو مش عايزة الجزء ده احنا هنلف كده ونشتغل على الجزء ده كده باللون الغامق ده اللي هو اللون الأخضر معايا. تمام، ونرجع نشتغل على الجزء ده اللي هيبقى من قدام عند الراس من قدام. تمام، حبيتي بقى تخليه ده سادة، تمام، مش لازم تشتغلي زي ما انا هشتغل كده، لكن لو زي كده هتلفي على الجزء ده بغرز الحشو. على كل نص عمود بتشتغلي غرزة حشو، ولما توصلي للاخر بتلفي وبتشتغلي غرز حشو على الرباط كده، وانا هاجي اشتغل معاكي الجزء ده. بعد ما اشتغلتي على الرباط بالطريقه دي، تمام، وصلتي بقى للجزء اللي هو هيبقى عند الجبين من قدام. تمام، فهنا بقى هنشتغل على السطور اللي هي كانت ارتفاعات، مره كانت سلسله عمود ومره كان ارتفاع 4 سلاسل. هتدخلي كده تحت الارتفاع تشتغلي غرزتين حشو، وممكن تشتغلي 3 لو حسيتي ان هو هيتضم معاكي. تمام، بعدهم بتشتغلي سلسله، تروحي على الارتفاع اللي بعده وتشتغلي غرزتين حشو وبعدهم سلسله، الارتفاع اللي بعده غرزتين حشو وسلسلة، غرزتين حشو وسلسلة، وبتمشي كده لحد الآخر. على كل ارتفاع بتشتغلي غرزتين حشو وبعدهم سلسلة، ولما بتوصلي بقى للرباط اللي في الجزء التاني بتشتغلي عليه بنفس الطريقة، ونيجي نقفل مع بعض السطر. بعد ما اشتغلتي الجزء اللي عند الجبين كله كده واشتغلتي على الشريط بغرز الحشو، آخر بقى ما خلصتي خالص واشتغلتي آخر غرزة حشو بتسحبي الخيط، وبتكوني قصاه وسايبه حته خيط صغيره عشان تقفلي بيها، وبعدين بتركبيه في ابره التقفيل. بعد ما ركبتي الخيط في ابره التقفيل بتدخلي على اول غرزه حشو اشتغلتيها من الظهر كده زي ما انت شايفه، تدخلي الابره في الظهر على تحت طرفين غرزه الحشو، تسحبي الخيط، وهنا عندنا طرفين لاخر غرزه حشو بتدخلي جواهم كده في النص برضو، وبتظبطي كده الشغل عشان يبقى كله كده من فوق عامل شبه السلاسل. تمام، وبإبرة التقفيل تحت غرز الحشو بتقفليه كويس، تنزلي كده تحت غرز الحشو بنفس اللون زي ما انت شايفه كده تحت نفس اللون، وتقفليه كويس عشان ما يتفكش. بعد ما بتقفلي كده بترجعي تاني عشان برضو تثبتي اكتر، وترجعي كده وتقصي الخيط. بعد ما خلصتي خلاص الجزء ده، دلوقتي هنشتغل في الوردات. احنا هنا عندنا كل وردة هنشتغلها لوحدها، هنشتغلها على ال6 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. فهنا هيبقى عندنا جزء بيتكرر معانا 5 مرات اللي هو ورقات الوردة. انا هنا اشتغلت عشان ابين لك برضو الشكل هيبقى ده كده، هيبقى الشكل زي ما انت شايفه كده. احنا بنشتغل كل ورده لوحدها، فانت ممكن تشتغلي بعده الوان. يعني انا هنا اشتغلت الوردات كلها باللون الابيض، انت ممكن تشتغلي بالوان مختلفه لو عندك بواقي خيوط بقى تستغليها في الجزء ده وتشتغلي كل ورده بلون. اما انا هنا هشتغله بلون واحد، وانت زي ما انت شايفه كده هتشتغلي باي الوان او بلون واحد، وانا هنا هشتغل معاكي واحده بس وانت بتكرري بنفس الطريقه. هي الطريقه هي انا هشتغلها معاكي هنا وانت بتكرريها على كل واحده من ال6 اعمال. اول حاجه بتعملي عقده البدايه وبتدخليها جوه السلسله. احنا عندنا هنا 5 من السلسله، 1 2 3 4 5. هتدخلي جوه اول سلسله منهم وتسحبي عقده البدايه وتقفلي عليها بمنزلقه. تمام كده احنا يعتبر اشتغلنا منزلقه. هتشتغلي بعد كده سلسلتين. تمام، في الاول هنشتغل سلسلتين لكن بعد كده هنشتغل 3.
هتاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي كده والخيط تاخدي معاكي تحت الشغل، تدخلي جوه السلسلة تشتغلي 2 عمود بلفتين، تاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي العمود التاني. بناخد عدد لفاته على 3 مرات كل لفتين مع بعض. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، تدخلي في نفس السلسلة تشتغلي منزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة. دي كده أول ورقة معانا. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، تاخدي لفتين على الإبرة، تروحي على السلسلة اللي بعدها تشتغلي جواها 2 عمود بلفتين، 1 تشتغلي العمود التاني، وبعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتدخلي في نفس السلسلة تشتغلي منزلقة. دي كده الورقة التانية، 3 سلاسل، 1 2 3، تدخلي جوه السلسلة اللي بعدها تشتغلي 2 عمود بلفتين، 1 2، 3 سلاسل، 1 2 3، وتنزلي كده جوه نفس السلسلة اللي اشتغلتي جواها العمودين تشتغلي منزلقة، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليها. كده تالت ورقة، 1 2 3 عمود بلفتين جوه السلسلة اللي بعدها. احنا كل ده واخدين معانا الخيط تحت الشغل، 1 والعمود التاني، وتشتغلي 3 سلاسل وتنزلي في نفس السلسلة تشتغلي المنزلقة. دي رابع ورقة كده، فاضل واحدة. هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتسيبي بقى الخيط ده خلاص هنقفله بالإبرة برضو تحت الشغل، تمام، ما بتاخدوش معاكي تحت آخر ورقة. تشتغلي جوه 5 سلسلة اللي هي آخر واحدة معانا، 2 عمود بلفتين، 2 عمود بلفتين، 3 سلاسل، وتنزلي كده تقفلي بمنزلقة. فاحنا كده عندنا كام ورقة؟ 5، 1 2 3 4 5. بعد ما اشتغلتي المنزلقة احنا هنا بنقص الخيط، كل ورقة بنقص الخيط بتاع كل وردة، بنقص الخيط في الآخرة. تاخدي لفة على الإبرة كده وتسحبي الخيط وبتقصيه، وبتسيبي حتة خيط صغيرة عشان نقفل بيها. دي كده أول وردة معانا، تمام. احنا كده بقى بعد ما قصينا الخيط بتسحبي الخيط كده وتثبتي اللفة لتحت عشان تبقى في سوا السطر، وتركبي إبرة التقفيل، وهاجي اوريكي هتقفلي ازاي. ده كده الخيط اللي كنا واخدينه تحت الشغل تحت الورقات، تمام. تدخلي كده تسيبي اللفتين كده وتدخلي تحت اللي بعدهم وتعدي كده، وبعد كده ترجعي تعدي تاني من تحت اللون الابيض، تمام، يعني متعدوش بقى من الناحية التانية. وتثبتيه مرتين 3 تانيين كده، تمام. وبعد كده بتقصي الخيط. بعد كده بتركبي إبرة التقفيل في الخيط بقى اللي كنا نهينا بيه آخر ورقة، تمام. وبرضه بنفس الطريقة بتعدي من تحت اللون الأبيض كده، تمام. تثبتيه كويس، وبعد كده بتقصي الخيط. وده كده الشكل عندك من قدام مش باين معانا خالص ولا من الظهر كمان، تمام. هتقصي الخيط هناك. الطريقة اللي انا اشتغلتها معاكي في الوردة هنا بتكرريها في كل واحدة من ال6 أعمدة اللي هما ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بتشتغلي جوه السلسلة، عندنا 5 من السلسلة، فهيبقى عندك 5 من الوردات. انا هنا اشتغلت الجزء ده كده عشان اوريكي برضو الشكل هيبقى ايه. ده كده الشكل عندنا اهو، تمام. وهنا برضو خلصت الجنب ده. الورقة سهلة خالص وبسيطة، والوردة ما بتاخدش معاكي وقت. انا هكمل الجزء ده كده بقى واجي اوريكي الشكل كله هيبقى ايه. ده كده شكل البندانة بعد ما اشتغلت كل الوردات. زي ما انت شايفة شكلها حلو جدا، وشكلها جميل ومختلف عن باقي البندانات. طبعا انت لو حبيتي تعملي شال بتكوني كبرتي في الجزء الاول اللي هو عبارة عن مثلث،
وبتشتغلي هنا بقى ممكن تشتغلي السطرين سادة، ممكن تشتغلي زي ما قلت لك كل وردة بلون، هيبقى شكله حلو جدا. انا كده خلصت معاكي فيديو البندانة، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.